الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، أعيننا مغرقة بالدموع وقلوبنا مثقلة بالحزن، لأننا نعيش في زمن تتوالى فيه المآسي والنكبات على أمتنا الإسلامية. في القلب منها قضيتنا الأولى، قضية فلسطين، تلك الأرض المباركة التي كانت مهد الأنبياء ومصر الحبيب المصطفى. وكيف لا تبكي أعيننا؟ يا ترى مسجد الأقصى أولى القبلتين يدنس، وكيف لا يعتصم الحزن قلوبنا ونحن نرى إخوتنا في فلسطين يقتلون ويشردون وتهدم بيوتهم وتصادر أراضيهم، وكأن العالم قد أصابه السمم والعمى عن هذه المآسي. نعم يا عباد الله، إن قضية فلسطين ليست قضية شعب أو أرض فقط، إنها قضية أمة بأكملها، أمة كلفها الله بحماية مقدساتها والدفاع عن دينها وأراضيها. فلسطين ليست مجرد اسم على خارطة أو بقعة جغرافية، بل هي عزة وكرامة. إنها مهد التاريخ وموضع الصراع بين الحق والباطل منذ الأزل. نعم يا شباب الأمة، إن ما يحدث في فلسطين هو معركة بين الظلم والعدل، بين الاحتلال الذي يسعى لطمس الهوية والتغيير التاريخي، بين شعب آسل صامد في وجه الدبابات والطائرات، متمسك بأرضه وعقيدته رغم كل المآسي والآلام. كل بيت يهدم، كل شجرة زيتون تقتلع، كل طفل يقتل، كل دمعة أم مفجوعة، كل صرخة مظلوم. الدم هي وصمة عار في جبين الإنسانية الصامتة. ما شاء الله. يا شباب الأمة، يا أبناء الصحوة، ماذا قدمنا لفلسطين؟ إذا كنا عاجزين عن حمل السلاح